صباح الخير عليكم جماعة، فرصة جديدة، مرحبا بكم. مزرعة الحاج الموال لبيع الكباش، بلاطو عين بنيان. سلعة ربي يبارك، خضرة نعناع، الورقة الثقل الميزان، ربي يبارك. مرحبا بكم خاوتنا، جملة و détail.